السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا اليوم السادس من بطولة المرشحين. اليوم الثاني مرضتش أغطيه لأن كان كل المباريات تعادل، فما كانش ليها لازمة أوي. فهو طبيعي برضه يكون فيه تعادلات كتير عشان احنا لسه في بداية البطولة. الجولة التالتة حصل فيها ايه؟ مباراتين ما انتهوش بالتعادل، مباراتين انتهوا بالتعادل. اللي انتهوا بالتعادل مش هنجيبهم، أما المباراتين اللي هما الذي لم ينتهوا بالتعادل ايه هنحلله. النهارده أول مباراة معانا ضد فابيانو كورونا. فابيانو كورونا من القطاع البيضاء. تلعب ايه يا فابيانو؟ فابيانو قال له نايتف 3. هتلعب ايه يا وي يقول له نايتف 6. اوكي، هتعمل ايه يا فابيانو؟ فابيانو يقول له سي 4، اخد بداء وسيطرة على الوسط. هتلعب ايه؟ يقول له مراية سي 5 زيك. يقول له طب جي 3 هفنكت الفيل. طب هتعمل ايه يا جي 6 هفنكت الفيل والطور. طب انا هلعب نايت. انت هتعمل ايه يا عم انا هضرب الوسط. بعد ما اكل بدع في بدع اكل بالحصان. عايز تاكل وتطور لي وزير عادي، ممكن تتطور بالفيل على حساب الوزير وخد بالك، لكن مفيش حاجة تخوف. فيعمل ايه؟ اتطور بالفيل على طول يا باشا. عايز تاكل اكل بالبيضة ده او بالبيضة ده، في كلتا الحالتين مفيش اي مشاكل. هتعمل ايه يا يقول له انا هتطور بالفيل يا عم. اوكي، هتعمل ايه يا عم فابيانو؟ فابيانو يقول له كش. حبيت تغطي بالفيل، اجي نايت هنا بتيمبو على الاتنين دول، لكنها مش مكسب على فكرة. انا ممكن ارجع نايت هنا. اه، ممكن نايت هنا، ولو اكلت البيضة غلط عشان فورك. اوكي، فيغطي بالنايت. عايز تيجي هنا يا باشا العب لك نايت هنا، متقدرش تاكل البيضة عشان الفورك، تضطر ترجع. ورجوع وحش. مثلا ممكن العب لك حاجة زي دي اصلا، يعني نعم ليست بس لكنها قوية. اوكي، نايت ها هنا ممكن قطعة يا بيه. قال له لا مفيش قطعة يا حبيبي، ممكن وزيرك. ولو الوزير جه هنا اجي عليه التيمبو ده. فيعمل ايه فابيانو؟ اعمل ايه؟ اخلص من الحصان. لما تاكل اخد بيدق معايا بيدق، هتغطي بالوزير او بالفيل، ما فيهاش مشكله. مش هقدر اكل الوك عشان الوك محميه، فهو يغطي بالبشر. عم لقد بيدق كمان. بدايين يا التعويض عن البدايين دول الاكتيفيشن ايه؟ بدايين عشان الاكتيفيشن خش الحصان ماشي يا عم. هات الوزير يا عم ماشي اهو هخلع. وهنا بيشرب ممنوع تبعيد. يا عم انت سايب لي بيضة. مش دعوة. هو الاكتيفيشن، واجيب الوك واعمل وك هنا طبعا لسه بس. اجيب الوك او ابيت، يعني هتبقى في مشاكل للصبح، وبالكك مش عارف يبيت. تمام. هتعمل ايه يا فابيانو؟ كش. ارجع اغطي بالحصان، واخد بقى وك هنا واكتيفيشن، يعني وفي السفاح وابيت وجمدان. وك هنا. اوكي، انا اهدافها ايه هتعرف دلوقتي. تبييت. تبييت هنا مستك ليه؟ تيجي فايدة وك هنا قصدي هنا كرانة. يلعب جي فوق. ايه الفايدة من جي فوق؟ طالب بوك هنا سقط الفيل، مفيش مربع يهرب منه عشان هذا البيدق. اوكي، طب لو دفع ده يا عم اكل. يجي لندر طبعا يا باشا، واضح. يعني أبسط حاجة هو دي. والهجوم السفاح ده كله خلاص. يا عم بيشاب هنا. خلاص. اوكي، فدي فكرة فاشلة. يلعب وك. الوزير مش باصص على هذه الناحية، وك واكتيفيشن. هات الوزير مسك ليه؟ رجع بكوين. كوين اكتف والدنيا تمام مفيش مشكلة. هتعمل ايه يا هنا يلعب بلندر. بلندر ايه؟ نايت اي 5. نايت اي 5 بلندر ليه يا عم؟ بلندر عشان الاونلي موف وبيست موف اللي لعبها فابيانو كاروانا اكسر. طب يا عم انا هاكل بالفيل ما ينفعش. ليه؟ عشان نايت طالب الوك وطالب الفيل. تمام. طب عمل ايه يكمل بالبيست وكلب الوك. طب يا عم هو ما ياكل بوك والدنيا فل والنايت مفيش نايت هنا.
ايه يا عم مالها الدنيا؟ هنا فابيانو كاروانا يلعب بيست موف على الانجن نايت دي 1، وهنا يستسلم يستسلم ايه يا عم؟ سقط الفيل. اخرك تضحي وتيجي بس. ولو حبيت تعمل هجوم اكل البدع على حساب الرابطة، فيستسلم ويفوز فابيانو كاروانا يعني. برضه انا ممكن اقع في البلندر ده، انا ممكن اقع، لكن طرف ايه قد ايه على البلندر ده؟ طرف 20 دقيقة، 20 دقيقة على بلندر. المباراة الثانية اللي معانا مباراة ما بين بيرجاناندا بالقطعة البيضاء وتندار بالقطعة السوداء. بيرجاناندا يلعب D4 D5 D5 كوينز جامبت. يلعب تندار ديكلايند. اتطور بالحصان، اتطور بالحصان التاني، وانت تتطور بالحصان، اتطور بالفيل تبيت. العب E3، اتطور بالفيل الاول قبل ما اقفل السكة، تمام. العب C5، اضرب الوسط، اكل بداية في البداية، تاكل بالفيل. الان A3 تمنع بيشب عشان بتبقى رابطني وبتيجي بالحصان وبتعمل لي ازعاجات، فحاجة كويسة. اوكي اتطور بالحصان، احذر من ضرب الوسط لكن لا يمكن ضرب الوسط، لا. اوكي اتطور بالكوين هنا، احذر من نايت هنا وخليك تعمل اضعافات، تمام. الان اريد ضرب الوسط بشبه هنا، لا يمكن ضرب الوسط بتيمبو، انت مش جايب تيمبو ليه؟ لو ضربت الوسط وانا ممكن اكسر، تاكل بالوزير، اخد بيدق بتيمبو على الوزير، او ممكن اروح اكل البيدق على طول. فلا يجوز الان ضرب الوسط، لازم تتعلم مهارة ان انت تضرب الوسط في الوقت المتاح في وقته. اوكي فدفع البيدق، او كان ما ضربش الوسط، اوكي دفع البيدق بتيمبو. اوكي عشان لو كنت اكلت اكل بالحصان، ناوي تاكل اكل واكتيفيشن، حاجات جميلة يعني، تمام. كلب الفيل بعد ما اكل بالوزير، الوزير ده اعمل بيدا، جه نايس هنا. ممكن ده وممكن ده يا عمو، قال له لا يا حبيبي، انا جيت هنا اهوت ايه، حامي. قال له في هو، وهنا صدق او لا تصدق، سندوف لعب ايه؟ نايت تيكس اسمه. تبقى تاكل بالفيل. ضغطت من، لو ضغطت بالحصان هتخسر وزيرة، تمام يا عم انا مش غبي للدرجة. لو هترجع بهذا الحصان بيدا بتنبو على الحصان، تاكل بالبيدا، انضم بالرك، وحالي الان جيد واكتيفيشن وكل شيء، تمام يا عم. فالبست يعني تيجي بالكينج بالملك، والدور تعادل. طب يا عم بيدا في بيدا، ممكن البيدا التاني بيشب. عايز تاكل بالبيدا، احذر هذا الفيل سفاح. اوكي فيرجع بالكوين بالسموث. لو حبيت مثلا تعمل حركة زي دي، هديك دي في وشك مثلا هي دي يعني مش البيست عشان سايب بيدا بالتيمبو ده، لكن مثلا هحوشه من وشي، تمام. ياكل بيدا في بيدا. الآن ماذا سوف تلعب؟ هلعب اف 5. فيلك ده ملوش لازمة بقى، وحوش الحصان، ارجع بالحصان، تمام. اطور بالفيل، ممكن بيدا، فبجناد يقول له لا طبعا، بس تاكل بيضة كله يا عم، لكن بيضة مش هيفيدك. وانا ممكن اخش هجوم، طبعا دي مش البست الهجوم، هحاول اضغط عليك، نريتها هنا والدنيا زي الفل، تمام. الان بست موف اي 5. اي 5 عايز فوق، ارجع بالفيل اي 4. ممكن الحصان، قال له لا يا حبيبي. رجعت بالحصان، اي نعم انا متقهقر، لكن الدور ما زال ليك، عندك تفوق بسيط 7/10. اوكي تم الربط. اوكي وبضغط، فاحوش الملك من وش ربطة، ليه الزم نفسي بربط، تمام. ممكن بيدق، قال له لا طبعا، جيب بروك حميت، تمام. ممكن اجي الفيل طالب دي وبدعم روك اكسب قطعة، قال له لا طبعا ما ينفعش، سمح ما لو عايز تيجي زي ما جه إيه سنداوف،
اجي عادي بالملك. عايز تكسر اكسر، تاكل تاكل. وحالي الآن جيد، أنا معايا بيدا زيادة وأكتيفيشن أحسن منك. لسه متطورتش بالفيل. في لكن بيست موف 5 في لي سفاح. أنا عايز إيه أكتر من كده؟ إيه عشان أجيب الروك؟ ممكن أفكر أجيب الروك هنا. إيه لكن إزاي يمنعها؟ باجاناندا إزاي يمنع روك تيجي هنا؟ نايت. إزاي النايت بتمنع تيجي تجيب الروك هنا؟ حبيت تجيب النايت فورك يا باشا، تاكل بالفيل. فوق عزيز، فممنوع نايت الوخ تنزل هنا. في اجي كوين انا خبيث، انا عامل لك رابطة على الملك. واحذر بقى، هو اي نعم مفيش تاكتكس لكن احذر. يعني مثلا، بس احذر مثلا دي ممكن اجوز واحاول اعمل تاكتكس وكده. يعني انت مثلا لو لعبت دي تخسر قطعة على طول، ما تقدرش تاكل. انا هذه رابطة. تمام. احوش الملك من وش رابطة يا باشتنا. الآن اتش 5 عايز اتش 4 وفرتك هذا الجناح، ويبقى هجوم من على الناحيتين وضغط عالمي. في امشي بالكينج في ملك في مكان امن، كل شيء امان وفي ضغط. اتش 4 حوش الحصان، احوش الحصان وارجع وهجيب الحصان هنا. اوكي. بيشب عايز اعمل ضغط وزخم، اجيب كل القطع تهاجم. هاجي بالروك، اتطور بالروك تبعي، ممكن يظهر اي حاجة اي حاجة. تمام. اجي هنا ممكن بيزق. قال له لا، الحصان هذا يحمي هذا البيدق. تمام. الوك في وش الوزير، لكن الوك غير محمية. لكن فجنان ده يلعب حاجة غريبة، C5 بتيمبو. C5 ايه عيبها؟ ان انا باكل بالفيل حامي الوك طالب الوزير خلاص. لكن صدق او لا تصدق، تنضرب اكل بالوك. اي أي نعم بيضة وانت اكلته، لكن ليه بالوك يا عم؟ تاكل بالفيل وتيمبو على الوزير واكتيفيشن. تمام. اوكي. كوين بتشيك اطلع. الان كوين في 7 نقلة غير دقيقة. نقلة غير دقيقة ليه؟ عشان تندرب يقول له ألا تشتاق إلى بريليانت موف زي ما بيقول أكرم. بريليانت موف ايه؟ روك تيكس. عم بريليانت ليه؟ هقولك أنا ليه. أنا عايز ألعب بيشاب بيتشيك واخد الوزير، لكن الحصان حامي. حصان حامي الكش دي، وحامي الفيل. ف روك تيكس لو أكلت اديك كش بدعم البيه، هتاكل واكسب وزيرك، او لو ما اكلتش وحركت الملك تخسر وزيرك. تمام. فطبعا بجان ده خد باله ومشي. ممكن يا باشا ده، قال له يا حبيبي خد ده، لما تاكل اكل بالفيل بيكش، ترجع اخد بيه ده، تاكل قطعتي اكل قطعتك، تاكل كوين ويستسلم. باجنان ده يستسلم ليه يا عم؟ ما يرجع هو حامي وهيعرف يقام. يعرف يقام من 4 بيادي يعني، ده لو اتكسر خلاص 4 بيادي بكسب. طب يا عم ورينا فكرة المكسب. فكرة المكسب ببساطة اديك كش، ولما تيجي كوين وطالب ماتات، طرق كتير ممكن اموتك بيها. يعني مثلا تلعب دي تشيك ميت، تحب تيجي ما، يعني دي مثلا بسيطة، يعني انت فاهم قصدي. تعالى يا شباب نشوف الترتيب بعد الجولة الثالثة. الترتيب الأول فابيانو كارانا ب2.5، متساوي معه سنداو ب2.5. الثالث براجاناندا رغم ان هو خسر، تعادل الجولة اللي فاتت كله تعادل، لكن لسه في المنافسة، لسه المركز الثالث. هو على فكرة المركز الأخير منافس على البطولة. تقول لي منافس على البطولة ازاي يا عم؟ انا معاه نقطة يا باشا. البطولة 14 جولة، يعني ممكن يقلب اون فاير، يقلب كمبيوتر تلاقي الأول. تمام. عشان كده ولا واحد منهم إلى الآن مستبعد من المنافسة، كلهم في المنافسة. السادس الرابع ماتياس، الخامس هيكاو ناكامورا، السادس وي، السابع أنيش جيري.
الثامن أندري إيسيبينكو من الخامس إلى الثامن كلهم مع نقطة. السادس والرابع مع نقطة ونص. يعني المنافسة إلى الآن على المراكز الأولى بين أربع ناس. لو واحد من دول أو الاتنين دول اتغفلوا ودول كسبوا، يعني دول خسروا ده كسبوا، هيبقوا من الأول على البطولة. فهي البطولة لسه في بدايتها، لسه مش باين ملامحها، محدش يقدر يحكم على أي حاجة. لايك وسبسكرايب يا باشتنا، ماشي.